صاب بالذكاء الاصطناعي وما يكملش في ديسمبر. عليك مسكين، راه يبان راه. هذا هذو نهار الاول قال لك بالذكاء الاصطناعي وما يكملش. اروح نوريك الذكاء المغربي بالله قريب يكملوه. الملعب في الاولى ديال هذا مولاي الحسن، شوفوا كي كان في الاول. هذه في شهر 2، اليوم في شهر هنا داخل شهر 7، هذا رانا شهر 7، يعني تقريبا 5 شهور. الملعب داروا deux étages وبداو في التسقيف وراكم تشوفوا. المهم هذا الاول، راكم تدخلوا للصح. شوف الملعب، بداو في التسقيف، بداو يحطوا الكراسه، بداو يديروا ال gazon. هذو هما التصاور ديال ملعب مولاي الحسن الرباط. ارواح شوف ملعب الرباط. هاد التصاور من الداخل، واحد لكم واحد. المهم هاد التصاور هذو من الداخل، تصاور ديال داخل ارضية ما شاء الله، ما تقدرش تمشي فيها، خصك تمشي بالحفا ولا تمشي بالحفا. هذه الداخل، الداخل راه عالم. انا ما باش نركز له على الداخل. ها هو الداخل، عاود شوفوا الداخل، كلشي كمل، ال gazon، الكراسة حمر ما شاء الله، وينطواو الكراسه، ماشي ديال الكرسي ديال ستادور، الكراسة ينطواو، هذو الغاليين هذو. هذا الكرسي خصك تحطوه بحال هكا في اوروبا. شفتو كي دايرة من الداخل؟ من الداخل اعلام. راه المغاربة يقارنوه بملعب لوسيل ديال قطر، يعني ما شاء الله، يعني حاجه 70,000 متفرج. يعني حنا غادي هذا بن شابير خاصو ينوض ويدير اعتذار المغاربة ويدير اعتذار لكل شيء، surtout الخدامة هذو اللي خدموا هذه الملعبات التحفة هذه. شفتوا كي دايرة من الداخل؟ ما شاء الله. شوف الملعب الاولمبي كيكملوه في ظرف وجيز، ظرف 8 شهور كان كامل، يعني في 22,000 متفرج. البارح كان plein. شوف المدينة ديال الرباط، المدينة ديال الرباط تصويره يعني غادي تهبلك فيها ملعب تدريب صغير، ملعب الاولمبي وملعب الكبير والمدينة وال TGV قدامهم و la gare ديال ال TGV. ما بغيتش نزيد كان نفرع لك قلبك باش ما تمرض ليش هذه الليلة هذه يا بن شابير وانت والجماعه. هذا ملعب الاولمبي. شوف ملعب طنجه شبيه ملعب طنجة، اكبر سقف في العالم، ثاني اكبر سقف مور المراكانه. شوف الملعب طنجة ودي سي بن شابير غادي تهبل. شوف حتى الاضواء، راهم خدموا الاضواء ويسيو في الاضواء، والسقف كملوه اليوم. السقف كملوه، راه غادي يبداو غير يبداو يركبوا. راه ساهل، هذاك الفوقاني التالي ديالو ساهل، التالي ديالو même pas ياخذ 15 يوم، من نهار شهر 8 يكون كلشي واجد، السقف ديالو يكون كامل. يعني شفت ملعب طنجة ولا ما اسي بن شابير؟ ملعب طنجة عالمي، تا هو يرفد 85 الف متفرج، هذا راه ماشي سهل. المهم بن شابير هذه من جهه. نديك الملعب البريد، ملعب البريد السي بن شابير. اروح نشوف الملعب البريد. الملعب البريد هذا كان غير هذه شهر 2، حتى هو كانت واحد الحفرة وصافي. انا عاد واحد تما واحد الفيلا راه قلعوها ومنا ومن هيه. شوف اليوم فين وصل الملعب البريد، هو راهم يسقفوه صافي، راهم يسقفوه، راهم يديروا هذيك ال peinture باش يديروا.